الدنيا بردت، قلت خاف باكر الجمعة ما اقعد الصبح وابقى نايم واكسل وما اجي سوق النهضه. قلت خل اجي الخميس على الجمعه. تعال وياي، هنا أنا اكبر بسطيه تبيع براميل مال نفط واربعة واكو ب 5000 دينار. شوفوا هذا الميز ثلاث كراسي كلش راقي على 100000، وهذا التخم على 500000، كلش نظيف. شوفوا هذا الميز، هذا انتيكه، اعتقد مال اورج، رهيب هذا. شوفوا، من اقول لكم تعالوا الخميس ما تصدقون. شوفوا الشغلات اللي نزلوها هنا. هذا على 20000، هذا الكومودي كلش راقي وقديم، لان الدلات ثابتين على 125. وهذن الساعات تحفة تحفة تحفه، الوحدة على 50000، على الفحص تاخذها. شوف، يعني ما ادري من جايبينها، اكيد ذن البيوتات القديمة هنا جايبين يبيعوهن. هذن الصوبات الوحدة على 125 غاز، مثل ما تشوفون، هنا تخلي القنينه وبيهن مجال. ذن ثلاثة تفيدن القعدات الخارجية مال المطاعم. ولا تنسى من تجي هنا تاخذ لك شيء حار، لان الدنيا كلش باردة. هذا البايسكل بلادي على 75000، هذا مال جري. sink تقريبا متره 55000، هسه باعوا. اورج على 40000. تشوفون هاي السطله بها زاهي وبها قاصر وشامبو، الوحدة على 5000 دينار. انا قبل فترة قلت لكم هنا يوم الخميس تنزل الشغلات الزينة وتنباع حتى قبل الجمعة. طبعا ذني هسه كلش محتاجيهن، الزوج ب 5000 دينار، ذني دبات مال نفط. هاي الصوبه كلش حلوة على شكل مبخر على 15000. هذا يفيد، هذا set استكاين تركي ب3.5، الشتاء محترم، حتى الشاي ما يخلص فيه. شلونك؟ شلونك؟ زين، الله يخليك. شوفنا هاي الكاربتات اللي عندك، حلوة هاي. هاي ايش قد في؟ ايش قد عباس؟ هاي 3 ب 2. بيش سعرها؟ سعرها 20000. حلو. حلو. عندك بيها الوان؟ بالوان خير وبركه. ما شاء الله. هذا الرصاصي. هاي حلوة الرصاصيه. هاي حجله مال ذوي احتياجات خاصه، شو سعرها؟ 30. هاي المكنسة؟ مكنسة على 20000. عندكم هاي صوبه ثانية ياباني اصلي، بيش سعرها؟ 40000. السلام عليكم، شلون اسعارهن ذني حجي؟ واحد على 8000، ذني ماركات اصلية. هاي الجنطه على 5000 دينار، هاي جدوره set ب 10000، والقوري على 4000 دينار. اشكرك. شلونك؟ هاي اليلقات شلون اسعارهن ذني؟ على 20. على 20، بيها اكثر من لون، نيلي، جوزي، شوفوا الوانه. طبعا هذا يلبس على جهتين مو؟ حلو، باع اسود زيتوني واسود، حلو هذا. زين، وهذا بيش هذا الفرو؟ على 12، هذا فرو هم بيه اكثر من لون تشوفون. وهاي الدشداشه هاي على 15، هاي مثل البهاريه. ممنون. للامانة اكثر الموجودين يوم الخميس على الجمعة من العوائل. شو اخبارك؟ حبيبي الورده. هاي المواعين شلون اسعارها؟ هذا كله على 500، كله على 500. هذا بوهيمي. هذا البوهيمي، باع له، بس باع له، باع له، باوع باوع. حلو. على 500 دينار. هاي الكاسه الدرزن ب 5000، 12 قطعه. هذا ب 4000 دينار. والقوري. 12 قطعه 3000 دينار. والله شوفه. 3000 بضمان، كروته عليه يروح ويرجع، وعلى الطباخ ب 3000 دينار. يا كاسه من عندك كله على 500. ايش عندك بعد؟ هذا المواعين المنسف لك ولعيونك ب 1000 دينار بعد، والمعاملك ومتابعينك ب 1000 دينار. انا اشكرك.